كل سنة واحنا مش بخير، كل سنة واحنا مش طيبين. طول ما غزة ولادها بيموتوا احنا مش طيبين، احنا مش بخير. طول ما غزة بتنزف دم احنا مش بخير. طول ما احنا بناكل ونشرب ونلبس وننام وولاد غزة بيموتوا من الجوع احنا مش بخير. طول ما اليهود بيقتلوا في ولاد غزة وبناتها وبيرملوا ستاتها وبيقتلوا شبابها احنا مش بخير. ما ينفعش نقول احنا بخير. يا رب النصر من